الخير على احلى واجمل متابعين في الدنيا، يا رب تكونوا بالف خير. النهارده كده جايبه لكم جوله جديده في شقه في الاسكان الاجتماعي. في منتهى الجمال والشياكه، وعامله تشطيبات كده جميله جدا جدا، وهتستفيدوا منها، وعامله افكار حلوه. هي في دخلة الباب كده. عامله في الريسبشن بوفيه. ومعاه كده سفره، وعاملة جبسن بورد في السقف، وعاملة كده ألوان فاتحة، ومغيرة باب الشقة، وعاملاه باب مصفح زي ما انتوا شايفين كده، وعاملة بانوهات كده على الحيطة شكلها جميل. وعاملة عند دخلة البلكونة كده ركنة. وحاطة مكتبة تيفي، وعاملة ستارة بنفس ألوان الركنة، وعاملة ديكورات كده في السقف حلوة بالجبسن بورد. وفاتحة المطبخ أمريكان على الريسبشن زي ما انتوا شايفين. دي الديكورات اللي هي عاملاها في السقف. ديكورات جميلة جدا جدا، والوان فاتحة وهادية وبسيطة. زي ما انتوا شايفين كده، بصوا. عاملة كده مكتبة بالجبسن بورد شكلها جميل جدا جدا زي ما انتوا شايفين. وحاطة كده في الوش ركنة، ونفس لون الستارة بنفس الركنة. وعاملة كده ديكورات حلوة في الريسبشن، وعاملة بيت ستارة عند البلكونة زي ما انتوا شايفين كده. انا حبيت افيدكم يا جماعة بالشقة دي، هتستفيدوا منها جدا جدا، وهتطلعوا بافكار حلوة زي ما انتوا شايفين. هي في دخلة الريسبشن كده حاطة بوفيه مع سفرة شكلها جميل وحلو زي ما انتوا شايفين. وفاتحة المطبخ امريكان على الريسبشن، وعاملة فيه برضو ديكورات حلوة. المطبخ فرشة على طولاين زي ما انتوا شايفين كده، وحاطة فيه كل الأجهزة بتاعتها، التلاجة، الغسالة، البوتاجاز. وعاملة كده حوض، شالت طبعا الحوض بتاع الإسكان، وعاملة حوض كده بالخيمة، وعاملة فيه ديكورات حلوة زي ما انتوا شايفين. فموسع معاها المطبخ جدا زي ما انتوا شايفين كده. هي فرشة كده كله بطريقة حلوة وجميلة ومنظمة ومنسقة. فرشة المطبخ بتاعها فمدي وسع برضو حلو. طبعا انا يعني ايه، حاولت اديكوا افكار من الشقة دي هتستفيدوا منها. وعاملة شفاط كده فوق الشباك. طبعا انتوا عارفين ان شقق الاسكان ما بيبقاش فيها شفاط ولا كده او مكان، فاحنا بنفتح زي ما احنا عايزين بقى للشفاط. وده الريسبشن كده من وجهة تانية زي ما انتوا شايفين. بجد منسقة الشقة بطريقة حلوة، وهتستفيدوا منها وتطلعوا بأفكار حلوة. وما تنسوش بقى تدعموني باللايك والشير والاشتراك في القناة، وتفعيل زرار الجرس للكل عشان كل ما انزل فيديو تتفرجوا عليه. دي كده البلكونة. هي عاملة فيها كده نجيلة صناعي، وعاملة أباليك كده في الحيطة شكلها جميل برضو. بتدي إضاءة برضو كويسة غير الإضاءة بتاعت اللي هم عاملينها في الإسكان. وحاطة كده ستارة على البلكونة، مقفلة بيها البلكونة زي ما انتوا شايفين كده. وعاملة نجيلة في الأرض فشكلها برضو جميل زي ما انتوا شايفين. ودي كده المكتبة اللي هي عاملاها في الحيطة، عاملاها كده بديكورات جميلة برضو زي ما انتوا شايفين كده. بعد كده هندخل على الطرقة، عاملة فيها جبسن بورد برضو، وعاملة فيها كده زي بانوهات في الحيطة شكلها برضو شيك وجميلة زي ما انتوا شايفين. وعاملة كده ألوان وإضاءات جميلة برضو، وعاملة حاجات حلوة. هي تقريبا موحدة الألوان بتاعت الشقة كلها نفس اللون. ودي كده بيبان الإسكان، هي مغيرتش فيها حاجة. بعد كده هندخل على اول غرفة. هي عاملاها ليفينج، حاطة فيها كده ركنة وترابيزة وحاطة فيها شاشة، وحاطة ستارة كده، وعاملة برضو جبسن بورد في الغرفة، ومغيرة شبابيك الاسكان، عاملاها شبابيك ألمونتان زي ما انتوا شايفين. وشالت طبعا شبابيك الاسكان الاجتماعي. كل واحد هنا يا جماعة بيفرش حسب ذوقه وحسب امكانياته وحسب الحاجات اللي هو بيحبها. في ناس بتعمل الغرفتين أطفال، في ناس بتعمل الغرفة الأولى ليفينج والتانية أطفال. كل واحد حسب بقى عدد أفراد أسرته وأولاده وكده، يعني كل واحد بيفرش بقى حسب عدد أفراد الأسرة. هنا كده هي مغيرة الباب بتاع البلكونة، شالت الباب المطبخ حطته على البلكونة. وبيفتح كده لبره زي ما انتوا شايفين. هي مستغلية بقى البلكونة، حاطة فيها غسالة تانية، وحاطة فيها السخان، ومقفلاها كده بالحديد زي ما انتوا شايفين. مستغلية يعني البلكونة، وحاطة فيها بقى الحاجات بتاعتها اللي هي بتستخدمها يعني.
فمستغلية البلكونة استغلال برضو كويس. كل واحد بقى بيعمل زي ما هو عاوز يعني او حسب امكانياته. بعد كده هندخل على غرفة الاطفال. الغرفة دي يا جماعة هي فرشها بطريقة برضو كويسة، عاملة كده سريرين ودولاب، وعاملة برضو جبسن بورد زي ما انتوا شايفين كده، وعاملة ديكورات برضو في السقف شكلها جميل برضو. وعاملة كده حيطة بلون مختلف، وحاطة كده الكومود جنب الدولاب. بس يا جماعة نصيحة، لما نيجي نفرش غرف الأطفال يبقى السرير متر، لأن تقريبا ده أكبر من المتر، علشان ما يضيقش عندنا الغرفة. وبعد كده هندخل على الطرقة تاني. زي ما انتوا شايفين هي عاملة برضو فيها ديكورات حلوة. بعد كده ده الباب بتاع التويلت. هندخل بقى على التويلت. هي مغيرة فيه القعدة والحوض، وعاملة شاور كابن، عاملة شاور، ومغيرة في السيراميك بتاع الاسكان الاجتماعي. هي يعتبر مغيرة التويلت كله، لكن الشباك هو بتاع الاسكان الاجتماعي. هي مغيرة حاجات كده في السيراميك زي ما انتوا شايفين. وعاملة كابينة شاور شكلها برضو تحفة، وعاملة حوض اللي تحتيه كده وحدة، وفوقيه كده مراية، وعاملة كابينة شاور. وعاملة برضو ديكورات بسيطة في التويلت زي ما انتوا شايفين كده. هتستفيدوا وتطلعوا بأفكار حلوة. هي كده ايه بتورينا الكابينة. هي بتفتح كده جرار، وعاملة من جوه كده زي رف، بتحط عليه الشاور بتاعها والشامبوهات. وعاملة دش كده شكله جميل جدا جدا زي ما انتوا شايفين كده، اللي هو باللون الاسود حسب اللون بقى اللي هي عاملاه في التويلت. فشكله جميل زي ما انتوا شايفين كده، وعاملة فيه ديكورات حلوة بصراحة. بعد كده هندخل على غرفة النوم الرئيسية. هي بقى ايه عاملة فيها حاجات بسيطة وشغل جميل جدا جدا وراقي. هنشوف كده مع بعض. هي بتورينا كده غرفة النوم. هي حاطة كده في الوش الدولاب، وحاطة جنبه السرير والتسريحة والكومود، وفرشها بطريقة حلوة، وفي حركة كده جميلة وبسيطة في الغرفة. وعاملة برضو جبسن بورد. هي يعتبر عاملة جبسن بورد في الشقة كلها. وغرفة النوم لونها كده بني، شكلها برضو جميل وكويسة. وهي حاطة كده كومود جنب السرير، وواحد ورا الباب جنب التسريحة. ودي كده الطرقة من وجهة تانية.